لا تجارة بين الجزائر وإسبانيا، ولا صداقة ولا حسن جوار. الجزائر تعلن القطيعة مع مدريد بعد سنوات من الاتفاق والتعاون، والغاز قد تخسره كل أوروبا وليست إسبانيا فقط. الاتحاد الأوروبي يطالب بحل، وإسبانيا تتخوف من أوقات صعاب، وغاز الجزائر النقي يشكل ورقة الضغط الأكبر. أوروبا بحاجة الغاز، والجزائر تنام على ثروة منه. غاز الجزائر، الثروة المدفونة في قلب الأرض. في أوائل يونيو من عام 2022 أعلنت الجزائر قرارها الذي لم يكن مفاجئا لأحد بتعليق معاهدة الصداقة وحسن الجوار والتعاون مع إسبانيا، والتي وقعت بين الطرفين قبل 20 عاما. ومن ثم أمرت الجمعية المهنية للبنوك بوقف المدفوعات من إسبانيا وإليها، لتعلن بذلك عن قطيعة تجارية رسمية مع واحدة من أكبر المشترين لديها في عدة مجالات، إلا أنها استثنت من ذلك إمدادات الغاز التي وضعت لها خطة مغايرة. الجزائر غاضبت من موقف مدريد الداعم للمغرب في قضية الصحراء المغربية، حيث تدعم الجزائر جبهة البوليساريو الانفصالية، وتخشى من توسع الاعتراف الدولي الممنوح للمغرب، لذلك وسعت من ضغطها على إسبانيا، وذلك من خلال فرض زيادة على أسعار الغاز المورد لها، إذ قررت مراجعة أسعار الغاز المورد للدول الأوروبية ومراجعة الأسعار الممنوحة لإسبانيا خصوصا، ما شكل حالة من الترقب لدى مدريد والعواصم الأوروبية. أوروبا كلها ومنذ اندلاع الحرب الروسية الأوكرانية تعول بشكل كبير على الجزائر لتكون بديلا جاهزا ومناسبا عن روسيا، فمنذ سنوات تستورد أوروبا 30% مما تحتاجه من الغاز الطبيعي من الجزائر، وذلك من خلال 3 خطوط أنابيب، وتصل 60% من تلك الكمية لإيطاليا، و20% إلى إسبانيا، و12% إلى فرنسا، بالإضافة ل7% إلى البرتغال، و1% إلى سلوفينيا. وتريد أوروبا من الجزائر اليوم رفع كميات ضخ الغاز إليها، خصوصا أن الجزائر أثبتت لأوروبا والعالم التزاما كبيرا في مشاريع الغاز والنفط. فمنذ تسعينات القرن الماضي، ورغم كل الأزمات التي عصفت في البلاد، واظبت الدولة الجزائرية على تطوير حقول الغاز والنفط والعمل بشكل جدي على زيادة الإنتاج والتصدير، ما جعلها تكسب ثقة كبيرة في أسواق الغاز والنفط العالمية، بالإضافة لعملها الحالي على إنشاء خطوط نقل جديدة إلى أوروبا. ورغم خلافاتها القديمة المتجددة مع المغرب التي تمر عبرها أنابيب الغاز لأوروبا، إلا أنها تمكنت في كل مرة من حل مشاكلها بسرعة. ففي عام 2021 أعلن الرئيس الجزائري عدم تجديد عقد استغلال خط أنابيب الغاز الذي يورد الغاز لإسبانيا عبر المغرب، ووضع بديلا عنه خط الأنابيب عبر المتوسط ميدغاز، والذي دخل الخدمة عام 2011، لتحل بذلك الجزائر المشكلة سريعا دون أي أسئلة. فيما يبقى التساؤل الأوروبي والعالمي، هل يمكن للجزائر أن تكون بديلا عن روسيا؟ في الواقع تملك الجزائر أكثر من 159 تريليون قدم مربع من احتياطات الغاز، والتي تضعها في المرتبة 10 عالميا والثانية إفريقيا. ومن أهم الحقول التي تضم تلك الكمية الهائلة هو حقل حاس الرمل الذي يضم 2.4 تريليون متر مكعب، ويشكل 60% من حصة الإنتاج الوطني للبلاد. ثم حقل عين سيل الذي يضم احتياطيا يقدر ب10 تريليون قدم مكعب، وينتج يوميا 350 مليون قدم مكعب. كما يوجد حقل هرار الذي ينتج يوميا 24 مليون مترا مكعب، باحتياطي من الغاز يتخطى 80 مليار قدم مكعب. كثرة الحقول والاحتياطي الممتاز يمكن أن يوفر لأوروبا نسبة جيدة للغاية من الغاز الذي تحتاجه، إلا أن المشكلة الأكبر لدى الجزائر تكمن في خطوط التصدير، حيث تعتبر محدودة للغاية مقارنة بالكميات الموجودة لديها، وعمليات تحسينها أو بناء خطوط جديدة للتصدير حتما ستحتاج سنين طويلة من العمل، ما يصعب فترة اعتماد أوروبا على الغاز الجزائري بنسبة كبيرة. فيما تراهن الجزائر اليوم على حاجة أوروبا لها لتصبح أكثر تحكما بأسعار الغاز والقرارات البعيدة عنها بعض الشيء، تملك امتيازا لا يشترك فيه أحد معها، وهو قصر المسافة بينها وبين أوروبا، ما يقلل من تكاليف النقل وحتى السعر النهائي.
ليكون الغاز الجزائري بذلك ثروة نائمة بأمان في أراضي الجزائر، وورقة قد تفيد الجزائر كثيرا في قادم الأيام أمام الأوروبيين.